كثيرا ما يوجه إلي هذا السؤال. للإجابة على هذا أنصحك بنصيحتين: أولاهما القراءة المتأنية والمطالعة العميقة للكتب العربية الأدبية، وأخص بالذكر كتب العلامة الأديب البارع والكاتب القدير الدكتور علي الطنطاوي رحمة الله عليه، وابدأ بكتابه قصص من التاريخ. والثانية طول الممارسة ومواصلة الجهد الجهيد للتعبير في اللغة العربية كتابة ومحادثة. كون مجموعة من الزملاء والأقران تتحدث إليهم يوميا في اللغة العربية، واكتب بعض المقالات والتعبيرات في اللغة العربية، وخذ استشارة المشرفين من الأساتذة.